أكيد عندك مركز تجميل وتريدين شهادة. شلون عرفت عمو؟ لأن النحت طفر قبلك من السيارة ما شاء الله. ميت؟ هي كلش حلو. شو اسمك عمو؟ سمسمة. هذا أذوقه كتبه؟ لا عمو هو هذا اسمي سمسمة. لا عمو أنا ما أمشي هالشكل إلا تعطيني وثائق أصولية وأمشي عليها. ضروري عمو؟ إي طيني الهوية. عمو بس لا تباوع على الصورة. تقول سمسمة مزنة عرنوس صندوق ما شاء الله، بس هذا الدلع عيش مبين عليه باي ثقيل. ايه؟ سمسمة ويحب السمسم. عندكم سمسم. ما شاء الله ما شاء الله.